इमरान शेख कारी अहमद साले अब्दुल्ला ऑफ मिस्र आप भी स्टेज का हुस्न बन रहे हैं और उनके साथ मुल्क पाकिस्तान के अजीम कारी कुरान فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات
وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا لا يملكون منه خطابا لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون
لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن يوم ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه إنا أنذرناكم عذابا قريبا بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك إن في ذلك لعبرة لمن أأنتم أشد خلقا أم بسم الله الرحمن الرحيم
رفع سمكها أخرج منها والجبال أرسيها متاعا لكم ولأنعامكم لا والله